Donc, on a vu les alcanes, donc les alcanes à chaîne ouverte. Maintenant, on va voir les cycloalcanes ou bien les alcanes à chaîne fermée. Donc, شفنا في الحصة السابقة les alcanes اللي كيتوفروا على واحد لاشين ou bien واحد السلسلة اللي هي مفتوحة. دابا غادي نشوفوا لي زيدروكاربور ساتوري ولكن بسلسلة اللي هي حلقية أو مغلقة. إذا لي زيدروكاربور ساتوري يعني كاينين فقط روابط بسيطة. إذا روابط simple donc les liaisons simples covalentes simples entre les hydrogènes carbone hydrogène et carbone carbone. Donc les cycloalcanes sont des hydrocarbures cycliques saturés dont la formule brute générale est CnH2n. دونك الحصة السابقة شفنا بأن الألكانات عندهم صيغة إجمالية على شكل CnH2n زائد 2. أما بالنسبة للسيكلو ألكان الصيغة ديالهم العامة هي CnH2n. مثلا إذا كانت عندنا N égale 3 دونك C3H6. إذا كانت عندنا N égale 5 C5H10. إذا الباساج من الألكان المفتوح إلى الألكان المغلق كان إليميني on doit éliminer 2 hydrogènes. تنحيدو هيدروجين مثلا عندنا واحد لاشين اللي هي مفتوحة تنشدو الطرفين يعني الطرف الأول والطرف الأخير تنإليميني واحد الهيدروجين من هاد الطرف وتنحيدو هيدروجين من الطرف الآخر. إذا أشنو تيبقى؟ كيبقى بأن لي دو كربون من الطرف الأول والطرف الأخير كل واحد كتبقى خاصه ليزون. دونك اشنو تيوقع؟ هاد لي دو كربون كيتلاقاو يعني كيترابطوا كل واحد كيساهم بإلكترون وكتنشأ بيناتهم واحد الرابطة وبالتالي كنكونوا واحد السلسلة اللي هي مغلقة. إذا اللي خاصكم تعقلوا له هو لا فورمول جينيرال ديال لي زالكان هي CnH2n plus 2 et pour les cycloalcanes عندنا CnH2n. ولكن كاين كونديسيون باش تكون لنا حلقة خاصنا على الأقل 3 لي كربون. ما يمكنش نكونوا حلقة بكربون واحد، ما يمكنش نكونوا حلقة بجوج الكربونات. إذا خاصنا على الأقل باش تكون عندنا حلقة خاصنا على الأقل 3 كربون. Donc le nom d'un cycloalcane s'obtient en utilisant le préfixe cyclo suivi par le nom de l'alcane correspondant. Donc في التسمية دائما كنسبقوا كلمة سيكلو. إذا إلا لقيتو في شي مركب فيه سيكلو يعني راه غنعرفوا بأن كاين ديك لاشين كربوني السكوليت كربوني الفورم واحد سيكل يعني كيتشكل على شكل حلقة يعني هذاك الألكان غادي يكون مغلق. إذا ناخدو دي زيكزامبل. عندنا المثال الأول عندنا هنا مثال كيتكون من 3 لي كربون. دونك إلا حسبتو العدد ديال الكربونات شحال 3 عدد ذرات الهيدروجين 6. Donc la formule brute s'écrit ou bien la formule générale c'est NH2n. يعني la formule brute هي C3H6. La formule brute C3H6. لو نون ديالو اذا شحال فيه من كربون 3. اذا كيتشتق لنا من اي الكان. الالكان الا شفتوا الطابلو اللي درنا في الشابيتر بيان في البارتي 1 عندنا داك الطابلو خاصكم تحفظوا الله يرضي عليكم. عندنا الا كان عندنا الكان كيتكون من كربون واحد كنسميوه الميثان، من جوج الكربونات ايثان، اذا من 3 الكربونات هو البروبان. ولكن هنا في هذه الحالة عندنا هاد الالكان فورم ديال سيكل يعني غنديرو كلمة ماذا سيكلو غنسبقو كلمة سيكلو. إذا سيكلو بروبان سا فورمول توبولوجيك. إذا تنمثلو كل كربون
إذا غادي نمثلوا كل ليزون ما بين دو كربون بواحد القطعة. إذا رؤوس هذوك القطعة عندها جوج رؤوس، يعني كل رأس غادي نلقاو كربون. ولي liaisons entre carbone et hydrogène ne se représentent pas في la formule topologique. إذا المثال الثاني، إذا إلا حسبنا عدد الكربونات غنلقاو 5. إذا غادي تشتق من الكربون اللي فيه شحال من كربون؟ 5. إذا إلا كان الشين اللي هي اوفيرت كنقولو بنتان، إلا كان الشين اللي هي فيرمي و بيان سيكل إذا غنقولو سيكلو بنتان. واضح؟ إذا المثال الثالث عندنا 6، إذا سيكلو إكسان. المثال الرابع، إذا هنا في هذه الحالة عندنا واحد لاشين اللي هي سيكليك وخارج منها واحد الجذر. إذا حتى هنا كيف ما شفنا في الألكانات اللي هما الشين لينيير، وكاين ديزالكان الشين غاميفي يعني فيهم جذور خارجين من ديك لاشين برينسيبال، نفس الشيء بالنسبة للسيكلو ألكان. حتى هنا عندنا السيكل دائما بالنسبة للسيكلو ألكان، السيكل البرينسيبال هي السيكل هي لاشين سيكليك. دائما بالنسبة للسيكلو ألكان لاشين برينسيبال هي لاشين سيكليك، يعني السلسلة الرئيسية هي السلسلة الحلقية بالنسبة للسيكلو ألكان. هذاك الشيء اللي كيكون خارج من السيكل إذا هادوك كيتسموا جذور. إذا هنا في هذا المثال عندنا CH2 CH2 هذه هي السيكل، ولكن هذاك CH3 c'est un radical il s'appelle méthyle. إذا كيتشتق من الميثان. إذا هنا عندنا CH3 إذا جذر الكيلي سميتو ميثيل. إذا في التسمية، إذا هنا عندنا كربون لا خاصنا نديرو النيميروتاسيون. دونك لا نيميروتاسيون ديال كربون CH elle doit porter le numéro 1. إذا il doit porter le numéro 1. donc CH غادي نعطوه le numéro 1، CH2 numéro 2، CH2 numéro 3. donc باش يكون عندنا هذاك لو راديكال lié avec le carbone CH، donc automatiquement خاصنا numérotation خاص يكون هذاك CH3 داك لو راديكال ميثيل elle doit être liée au carbone d'indice le plus bas، يعني خاص يكون مرتبط بالكربون اللي عنده أصغر انديس. دونك هنا في التسمية راه ما كتبتش لكم واحد. علاش؟ لأن كاين غير جذر واحد غاديكال واحد اللي خارج، يعني إلا كان نيميرو 1 وعندنا غير جذر واحد بحال كتبناه بحال ما كتبناش ماشي مشكل. ولكن إلا كانوا دوطخ غاديكو يعني خاصنا نكتبو اوتوماتيكمون نكتبو داك لانديس 1. اما هنا كتبناه ماشي مشكل، ما كتبناش ماشي مشكل. داكوغ؟ دونك هنا نورمالمون خاصنا 1 ميثيل سيكلوبروبان. اذا بويسكو كاين عندنا غير جذر واحد كتبنا لو 1 ولا ما كتبناش سي با لا بين. دونك بالنسبه للمثال ما قبل الاخير عندنا سيكل A3 وعندنا دو غاديكو، يعني عندنا جوج الجذور خارجين من نفس الكربون، يعني هذاك الكربون لي ا دو غاديكو، يعني هذوك لي دو غاديكو عندهم نفس لو نون هو الميثين ميثيل. دونك هنا اوتوماتيكمون بيسكو عندنا دو غاديكو دونك هنا اون دوا دوني هذاك لي زانديس. دونك 1 دي ميثيل دي اش كتعني دي؟ يعني عندنا دو دونك 1 دي ميثيل سيكلو بروبان. المثال الأخير عندنا CH2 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 CH CH3. دونك هنايا دائما السيكل البرينسيبال هي ديك الحلقة، هي ديك الحلقية. دونك هذيك الحلقة هي لاشين برينسيبال. تنشوفوا شحال فيها من الكربون، فيها 6. دونك من غادي تشتق لنا من الكربون الذي يحتوي على 6 كربونات. اذا اشنو سميتو؟ سميتو الهكس
هكسان. دونك عندنا سيكل، دونك سيكلو إكزان، كنحطو سيكلو إكزان هو بحال هكا كنكتبو في الآخر سيكلو إكزان، عاد كنجيو قبل منو وكنحطو أسماء الجذور، ولكن كنديرو الترقيم. دونك فين هو الكربون اللي غادي ياخد لانديس واحد؟ دونك لانديس واحد غادي نحطوه على الكربون الذي يرتبط بجوج ديال الجذور الألكيلية CH3 CH3. رقم 2 هو الكربون الذي مرتبط CH3 ainsi de suite، يعني C CH، إذا C هو الأول، CH هو الثاني، CH2 3، CH2 4، CH2 5، CH2 6. إذا الاسم 1A بيسكو عندنا دو غاديكو دونك مرتبطين بجوجهم برقم واحد، دونك 1 2 2، يعني الكربون رقم 2 حتى هو فيه ميثيل، يعني 1 2 تري ميثيل. تري كتعني ان عندنا ثلاثة الجذور، ثلاثة الجذور عندهم نفس الاسم، باش ما نبقاوش نعاودوهم واحد ميثيل واحد ميثيل جوج ميثيل، كنديرو 1 2 تري ميثيل سيكلو إكزان. واضح؟ إذا هنا تتشوفوا في الإكريتور توبولوجيك أنا عطيتكم لانديس أ ولانديس دو، دونك هذيك أ كتعني هذاك هو الكربون أ، ولانديس دو كيعني هذاك هو الكربون نيميرو دو. Merci pour votre attention.